أهلا بكم مشاهدينا الكرام. مبادرة الشفافية تعتبر معيارا عالميا لتعزيز التعامل مع واردات الصناعات الاستخراجية لتحسين نظم إدارتها، وتعتبر تجربة جديدة في عملية تعاقدات النفط والغاز، ولأهمية وارتباط هذه الصناعات بالتنمية والرخاء الاقتصادي لمجتمعات الدول التي تمتلك موارد طبيعية. اعتماد معايير الشفافية لإدارة الثروات الطبيعية في البلاد إلى أي حد يدعم التنمية والحد من الفقر والبطالة؟ ما الذي عملت عليه مبادرة الشفافية في العراق وفق المعايير الدولية؟ وماذا يجني العراق من المبادرة؟ وما هي آلية الهيكل التنظيمي وأهم التقارير للسنوات الماضية؟ وما هو التصنيف الدولي للعراق وفق معيار الشفافية؟ والمسألة ولماذا تم تعليق عضوية العراق مؤقتا؟ وما أهم التحديات التي تواجه المبادرة في العراق؟ وكيف يتم تطبيق معيار المبادرة؟ أرحب بضيوفي في التغطية الخاصة النائب الدكتور إبراهيم بحر العلوم، عضو لجنة النفط والطاقة النيابي. أهلا بك دكتور. حياك الله. أهلا وسهلا. أهلا بك. وأيضا معي الممثل عن المبادرة والشفافية الأستاذ علاء محيي الدين. أهلا بك أستاذ. حياك الله. أهلا وسهلا بك. وأيضا ينضم معي عبر التلفزيون من بغداد الأستاذ والمستشار القانوني الأستاذ محمد مجيد الساعدي. أهلا بك أستاذ محمد. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. بداية نبدأ مع الأستاذ علاء محي الدين بصفتك ممثل للمبادرة الشفافية. بداية نعرف أن هذه المبادرة هي لها آلية ولها أيضا هناك بعض الأطر التي وضعتها المنظمات الدولية. يعني بالحقيقة بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا لك ولضيفيك الكريمين وللسادة المشاهدين. اكو 8 معايير دولية عالمية متفق عليها تطبق على الدول التي ترغب بعضوية المبادرة، والعراق من اوائل الدول التي ابدى رغبتي بالانضمام الى المبادرة، وانضم العراق رسميا عام 2012. طيب. وبدأنا بتطبيق المعايير. طيب لو سمحت لي أنا أريد أتوجه للسؤال إلى الدكتور، يعني باعتباره أنه هو الدكتور فيما يخص هذا الجانب. دكتور، المبادرة هي تأخذ على طبيعة أنه فيما يخص للدول التي تعتل في الجانب الاستخراجي، سواء كان في النفط، المعادن إلى آخره. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لك ولضيفيك العزيزين، وشكرا لمشاهدي قناة العراق الفضائية. تغطية خاصة للمبادرة شفافية. نعم. هذه لأول مرة؟ لأول مرة مع الأسف. موضوع بهذا الحجم الحساس. نعم. كنت أتمنى أن تأخذ العراقية المبادرة لتغطية الحدث مو فقط أسبوعيا، وإنما هناك برنامج خاص لتغطية برنامج أو المبادرة الشفافية لأسباب كثيرة. وهي أنت اليوم بلد نفطي وريعي ويعتمد في أغلب موارده على النفط. الحمد لله السنة شوية الموارد الغير نفطية زادت بنسبة معينة، ولكن مع ذلك لا زال نفط بلد ريعي. أن يبادر العراق، لاحظ، أن يبادر العراق بنفسه طوعا للانضمام إلى هذه المنظمة العالمية ويعلن رغبته للإفصاح عن المعلومات بكافة تفاصيلها، هذا بحد ذاته أنا أعتبره إنجاز. طيب. هذا 2009. طيب. وقبلت عضوية العراق 2012. في مقابل ذلك تعليق عضوية العراق في 2017 أعتبره جرس إنذار وانتكاسة للعراق. السبب؟ باعتبار أن العراق لم يتمكن من تلبية متطلبات المنظمة، بغض النظر نجي على تفاصيلها حقا بنوعا ما مبالغة، ولكن في الأخير أنت 2017 نوفمبر بعد زيارة لجنة التحقق الدولية إلى العراق في نوفمبر من العام الماضي أعلن تعليق العضوية. أنا أرى رب ضارة نافعة. طيب، ما هي الضارة التي تنفع؟ تعليق هذه العضوية واللي تعتبرناها انتكاسة للعراق وانتكاسة للقطاع الاستخراجي بشكل أساس. نعم. كان هزة للحكومة العراقية. هزة للحكومة العراقية؟ طبيعي للدولة العراقية والحكومة العراقية، بدليل
أن تستعرض الفعاليات التي أجرتها الحكومة منذ تعليق العضوية حتى اليوم. نعم. لو كانت الحكومة سائرة على نفس المنوال منذ اللحظات الأولى التي قبل العراق فيها عضويته لما وصلنا إلى هذه المرحلة. ليس هناك تفاعلا من قبل الحكومة لهذه المبادرة. طيب، عملكم بصفتكم أنه أعضاء في البرلمان وتحديدا اللجنة الطاقة النيابية، دوركم باعتبار بصفتكم أنه لاحظ نعم ما قامت به الأمانة الوطنية ومجلس المصلحة طوال السنوات الماضية إنجاز، ولذلك أثني على جهود الأخ علاء محي الدين طوال هذه الفترة. ولأول مرة في تاريخ العراق في الصناعة النفطية طوال هذا النصف القرن الماضي بدأ العراق يفصح عن معلومات ما كانت متوفرة للرأي العام. نعم. وقدم تقارير 7 متتالية. التفت؟ نعم. وهذه التقارير لو نظرت لها في البداية كانت بسيطة، تطورت فيما بعد، كانت أيضا تنظر للأرقام التصديرية فقط والمطابقة بين الإيرادات وبين المدفوعات، ولكنها تطورت فيما بعد لتشمل العقود النفطية، تطورت فيما بعد لتشمل الاستهلاك النفطي. نعم. وللمصافي وكذلك المحطات الكهربائية وكذا وكذا. نعم. فيها تفصيل. طيب، لكن هذه المبادرة لوحدها لا يمكن لها أن تلبي طلبات المجتمع الدولي ما لم تكن تحتل المبادرة الجزء المهم من اهتمامات الحكومة واهتمامات البرلمان وتتصدى لها بكافة نشاطاتها. أعتقد هو هذا المضمون الرسالة التي بعثت بها المنظمة. طيب. ليس هناك تفاعل كافي من الحكومة، وليس هناك تفاعل كافي من الشركات الأجنبية، حتى من الشركات المحلية. الوحيد الذي أثنى عليه التقرير وهذا يشكر عليه نعم هو هناك تعاون جيد مع منظمات المجتمع المدني في هذا القطاع. طيب أتحول إلى أستاذ علاء محي الدين. يعني بداية دكتور يقول أنه هناك انتكاسة وتعليق العضوية كانت هي انتكاسة وانتكاسة كبيرة. طيب بداية نفهم ما هو سبب الانتكاسة أو سبب تعليق العضوية. شكرا لكم. أشكر جناب النائب، يعني كفانا مؤنة كبيرة من الحديث. يعني الرجل لخص كثير من المعاناة اللي احنا نعاني بها. اسمح لي أحكي شوية عن الإنجازات. أنا أتفق مع الجناب النائب بأنه هنالك نعم انتكاسة، لكنها أنا أتصورها وأعتقد هو أيضا أشار إليها أنه انتكاسة تحفيزية للجهات المعنية، لأنه أصل المبادرة الإفصاح، ونحن من الدول الرائدة بل من أفضل الدول في قضية الإفصاح، وهذه باعتراف المنظمة الدولية، وصنفونا بالمرتبة الأولى من ناحية الإفصاح. نعم. لكن هل الحكومة مهتمة؟ لا. هل مجلس النواب مهتم؟ كلا. طيب ما دوركم انتم، يعني دوركم من انضميتوا من 2012 ما هو الدور الذي؟ احنا جهه تنفيذيه، احنا شغلنا نعد التقرير، نطلع المواطن على التفاصيل، نطلب من الحكومه معلومات ونطلب من الشركات الاستخراجيه معلومات ونضعها بالتقرير بحسب المعايير وبطريقه مهنيه حسب المعايير ونعرضها على المواطن. يجب بعدها ياتي دور مجلس النواب، ياتي دور الاعلام، ياتي دور الفعاليات الاجتماعيه. لكن يعني الان يعني السلطه التشريعيه يعني وصفت بأنه الموضوع هو موضوع الحكومة وليس البرلمان. بالنتيجة يعني هل هو إشكالكم مع الحكومة؟ جناب النائب يتفق معي في قضية أنه البرلمان، يعني أنا أعتب على البرلمان. لماذا يخرج النواب إلى العلن في الإعلام ينتقد الحكومة بمعلومات هي غير دقيقة، مع أنه إحنا نقدم له على طبق من ذهب معلومات دقيقة جدا وموثقة عالميا ووفق معايير عالمية. نعم. الأجدر بالنائب اللي إحنا كل ما يزور تقرير نرسل على عدد النواب إلى صناديق بريدهم في مجلس النواب بهذه التقارير. لماذا لم يطلعوا عليها؟ طيب. لماذا لم يستجيبوا لدعواتنا؟ هذا أيضا إشكال. أنا لا أريد أركز على قضية النواب، يعني أنا أجيب مثال بس. يعني جناب النائب الدكتور إبراهيم بحر العلوم واكبنا من البداية فيما يخص إصدار التقارير، وحينما يعلم أنه صدر تقرير ولم نرسله له يعاتب.
يعني هذا نموذج واحد من 325 أو 329 نائب ما يسألون أبدا على موضوع. طيب. أنا ما لا أريد، سامحني، لا أريد أن أركز على موضوع النواب، أرجع إلى موضوع الحكومة أفصحت وسلمتنا بكل المعلومات وبدقة متناهية، ودائما تقاريرنا تطلع المقارنة بين بيانات الحكومة وبيانات الشركات المطابقة دقيقة جدا، والفروقات صفر وتكاد لا تذكر. يعني الحكومة أدت واجبها، الشركات الاستخراجية طيب العالمية الحكومة أدت واجبها، ليش صار التعليق؟ لكن الحكومة والشركات لم تعطي اهتمام كبير للمبادرة. القضية مو قضية إفصاح فقط، يجب أن تستفيد من الحكومة. أنا أتوقع من الحكومة، أتوقع من السيد رئيس الوزراء حينما يتحدث عن إنجازات الحكومة يجب أن يذكر المبادرة جزء من الإنجازات. أتوقع من السيد وزير النفط والسيد وزير الصناعة، الوزراء المعنيين مباشرة المعنيين في هذا الجانب، أن يهتموا أكثر، مراكزهم الإعلامية، مكاتبهم الإعلامية في الوزارات، أن يكون نشاط المبادرة، لأن هذا إنجاز كبير، لأنه ده يطلع المواطن على أرقام دقيقة كان يحلم بها الناس أن يعرفون بها سابقا. طيب أنت الآن تقول يعني أنه الحكومة هي متعاونة معنا وتعطينا كل المعلومات فيما يخص الاستخراجات، فيما يخص النفط وإلى آخره. طيب الأسباب التي أدت إلى تعليق عضوية العراق، يعني هذا يعني موضوع جدا مهم. بعد ما أنه ذكر الدكتور أنه هناك تعتبر هذه انتكاسة. يعني أحسنتم، اسمح لي شوي أدخل ببعض التفاصيل. معظم الإشكالات التي سجلت علينا أنا برأيي لا تستحق، وبرأي كثير من المتخصصين لا تستحق تعليق العضوية. نعم، هي إشكالات موجودة. من أهم هذه التحديات التي صادفناها موضوع الإقليم، أنه الإقليم يمتنع عن الإفصاح، وهذه مشكلة معروفة، ومشكلة معروفة للمجتمع الدولي كما هي معروفة للعراقيين وللحكومة العراقية. عن شنو عدم إفصاح الإقليم؟ نشاط الاستخراج في الإقليم. يعني العقود مع الشركات الاستخراجية بالإقليم، هذه احنا ما نعرف عنها. طيب الإقليم هو مو منتمي إلى الحكومة المركزية، يعني هذه أكو مشكلة تعرفوها. يعني أصلا أكو إشكال في قضية قانون النفط والغاز، ولا زالت لم تحل لحد الآن، وهي من أهم التحديات التي تواجه الحكومة في القطاع الاستخراج، وبالتالي تواجه أيضا مبادرة الشفافية في قطاع الاستخراج، لأنه لا يوجد أي معلومات دقيقة من المصدر الحكومي الدقيق المتمثل بحكومة الإقليم ولا من الشركات المتعاقدة مع الإقليم. أي واحد منهم ما انطانا أي معلومة. هذا التحدي الأهم. التحديات الأخرى، الحكومة غير مهتمة، غير متابعة لموضوع المبادرة. التحدي الآخر، الشركات أيضا العالمية مع أنه تفصح لكنها أيضا غير مهتمة، غير متابعة، غير متفاعلة. هذه كلها التحديات اللي احنا نواجهها. تحب نتطرق أكثر للتحديات؟ بالتأكيد احنا راح ننطلق خلال حلقتنا، لكن أريد أذهب إلى المستشار القانوني لمبادرة الشفافية من بغداد، الأستاذ محمد مجيد سعدي. مرة أخرى أستاذ محمد، يعني احنا نعرف أن المبادرة تم انطلاقها أو تم قبول عضوية العراق منذ 2012. من الجانب القانوني يعني هناك يتم نظام داخلي وسن قانون حتى تتوجه المنظمة بشكل صحيح ودقيق، لأنه كيف راح تتعامل مع الحكومة، كيف راح تتعامل مع السلطة التشريعية إذا لم يكن لك نص قانوني أو قانون. نعم. السلام عليكم وعلى ضيفك الكريمين الأستاذ علاء والدكتور محمد بحر العلوم. نعم. ابتداء احنا باشرنا من خلال نخبة طيبة أساتذة مهنيين مختصين بالقانون بكتابة مسودة القانون ضمن هيئة الشفافية للصناعات الاستخراجية في العراق، وحاولنا قدر المستطاع أن يكون هناك موائمة وملائمة بين المعايير الدولية اللي خطتها المبادرة الدولية وبين القوانين والتعليمات والأنظمة اللي نافذة عندنا بالعراق. باشرت هاي المجموعة يعني خلال مدة وجيزة، وهذا إنجاز يحسب لهم، لكن المشكلة اللي منعت أو يعني أجلت موضوع هذا التشريع كان سببها هو تعليق عمل مبادرة الشفافية المؤقت. طبعا هو انطونا مدة 18 شهر لمعالجة الأخطاء والتلكؤات اللي حدثت أثناء عمل المبادرة. طيب أستاذ محمد، لو سمحت لي، يعني أنه انضمام العراق، يعني انضمام العراق هو من 2012، يعني هل هو تعليق العضوية قد يعرقل
سن القانون يعرقل آلية هذه المنظمة؟ يعني احنا نريد خلينا نكون حقيقة انه في صلب هذا الموضوع. احنا عندما ليش دائما يكون عندنا هناك كثير من التلكؤات، كثير من البيروقراطية؟ يعني أنا انضميت من 2012 وتم انضمامي إلى هذه المنظمة الدولية الكبيرة، وهذه يعني طبعا يحسب للعراق في هذا الجانب. لماذا لم يكن هناك العجلة في سن قانون هذه المنظمة؟ هل هو التعليق يعني كان هو سبب أم نعتبر أنه شماعة نعلق عليه أخطائنا؟ لا العفو. نعم. كان انضمامنا على شكل مراحل. المرحلة الأولى ما كانت تسمح لنا أنه حتى يكون لنا قانون بهذا الموضوع. بعدين دخلنا مرحلة ثانية أنه كمنظمة عضو من عدمه، وبعدين وافقوا على انضمامنا من خلال المحقق اللي اجى الفاليديتر بوقتها، ودخلنا للمنظمة بشكل مباشر كعضو بهذه المنظمة. وحاليا احنا يعني بوقت المناسب هو تم العمل على هذه المسودة. أما من خلال معالجتنا لها لهاي القوانين كانت يعني معالجة صحيحة ودقيقة، لكن التعليق ما راح يوضح وجود العراق، يعني استمراريته من عدمه. فلذلك هو احنا منتظرين ان شاء الله. واغلب النقاط استاذ علاء يعني مشكور، وحقيقة يعني بدي أن أقدم له يعني الشكر والامتنان على جهوده المبذولة. طبعا جهود استثنائية حقيقة، أنه بذل كل الجهود حتى يعيد هذه المنظومة إلى عملها يعني وضعها الطبيعي. نعم. طيب دكتور، يعني برأيك إلى أي حد أنه العراق حقق الشفافية في الجانب الاستخراجي قبل انضمام العراق وبعده؟ يعني باعتبارك أن أنت في يوم من الأيام كنت وزيرا للنفط، والآن أنت أيضا عضو في اللجنة النيابية. لا شك العراق بدأ مبكرا في الكشف عن قضايا كانت غامضة وخفية عن الشعب العراقي والعالم. نعم. وتحديدا صادرات العراق النفطية وما تعلنه سومو شهريا من كميات وإيرادات للحكومة العراقية. هذه قضية بدأ بها مبكرا وتحسب له. نعم. المسألة ليست هكذا. المسألة اليوم احنا في اتجاه لتأسيس مؤسسة وطنية استخراجية قادرة أن تكون أو فاعلة بحيث تكون قادرة على تفعيل المؤسسات الأخرى الاقتصادية. هذا المدخل إذا فشلنا في هذا المدخل أو تعثرنا في هذا المدخل، أنا أعتقد هذا ليس في صالح العراق. اليوم كما تحدثت لك قد نكون بحاجة إلى كثير من الإجراءات والخطوات. نعم. لربما الأخوة جهزوا هيئة قانون الشفافية، ولكن ذلك متأخر كما تفضلت. 2012 قبل العراق كعضو، وكان يفترض أن يكون هذا القانون، حتى الآن لم يأتي القانون إلى مجلس النواب. ولهذا السبب أنا سألت المستشار في هذا الجانب. سؤالك أحسنت. نعم. فهذا لكن هاي على من أعلق الشماعة؟ ليس على دائرة صغيرة اسمها دائرة الأمانة الوطنية. أنا أعلق الشماعة على الحكومة. لاحظ، تصور يعني احنا دائما ننتقد الحكومة. لا يعني أنا أقول لك إياها بصراحة. أكون هناك مجلس المصلحة. مجلس المصلحة نعم. مكون من الأمين العام لأمانة مجلس الوزراء وممثلين على الوزارات. زين، في قناعتي لو كانت الحكومة مهتمة بهذا المشروع وتطبيقاته لارتفع مستوى التمثيل إلى مستوى الوكلاء. طيب هناك ظروف قد تكون استثنائية، يعني ما فيها استثنائية، أهميتها في محور جدول الحكومة. نعم. أنا أقارن العمل. كم مرة تحدثت الحكومة عن هذا المشروع؟ كم مرة تحدثت وزارة نفط عن المشروع؟ بالله العظيم لربما كل عامين استلم رسالة من الأخ يقول لي تفضل تعال شوف هاي تقريرنا. آمين. مو شيء. آمين. من إحدى اعتراضات لجنة التحقق تقول لي يا أخي وزعت هذا التقرير ورقيا وإلكترونيا على الناس، وزعت يعني، وبعبارة أخرى وزعته مع جريدة الصباح، خلها الأرقام والإفصاح بحيث جريدة الصباح القنوات العام. أقول هو هذا هو هذا عدم موازنة؟ هل لديه موازنة؟ بعد ما علقت العضوية تعدلت الموازنة الخاصة بالمبادرة. شايف؟ كنا ردة فعل. إذن ليست هذه المبادرة
وضعت في اهتماماتنا الأولية. لذلك أقول إذا أراد العراق أن يستعيد وضعه في المنظمة، هذه فترة اختبار، هذا فترة محك. وما لم يصار، خلي أقول لك أنا لا أحمل مسؤولية الحكومة، وما لم يصار إلى هيكلة جديدة للقطاع النفطي أو القطاع الاستخراجي بشكل عام، إن كان على الموارد الطبيعية، نعم. فأعتقد راح يعانون صعوبة. لذلك أأمل من هذا المنبر ولأول مرة نعلنها إن شاء الله، إن شاء الله، القطاع الاستخراجي والتسويقي سيصار إلى قانون شركة النفط الوطنية. والحمد لله أنهت اللجنة الفرعية تشريع هذا القانون وحولت إلى مجلس الرئاسة، ويمكن أن يصار للتصويت عليه في الأسبوع القادم. هذه النقلة النوعية هي راح تسهل الأمور على المبادرة، باعتبار القطاع الاستخراجي، نعم، والقطاع التسويقي سيكون ضمن مظلة واحدة اسمها النفط الوطنية، يمكن التعاون معها بسهولة في انسيابية المعلومات. طيب أستاذ علاء، يعني يمكن هسه المواطن راح يقول لك انه انا شو مستفاد من هاي الشفافيه؟ يعني يقول لك انا اريد شيء على ارض الواقع، انا كمواطن اريد شيء على ارض الواقع اعرف به، استفاد من عنده. يعني نحن نقدر نحكي انه نقول انه المواطن دائما يتعامل بالجانب المادي، ما يتعامل بالجانب المعنوي ولا الجانب انه انا اريد انه اسلط الضوء على الشفافيه يعني اسلط الضوء على موضوع الاستخراج. المواطن يقول لك اريد شيء من ارض الواقع. يعني هي هذه طبعا ارض الواقع تعتبر جزء من مهام الحكومه، جزء من مهام مجلس النواب، جزء من مهام الجهات المعنيه. اليوم احنا كنا على الحكومه وعلى مجلس النواب. اقصد يعني ان تلبي الخدمات، توفر الخدمات للمواطن، وتلبي حاجات المعوزات الماليه كذا. هذه امور مو اختصاصنا، احنا جهه كاشفه، احنا جهه معنيه باعطاء الارقام الدقيقه وصيغ العقود وكيفيه التعاقد ومن يمتلك ماذا في قطاع الاستخراج، نقدمها بطريقه سلسه الى المواطن ونوصلها إلى المواطن. ونحن يعني أدعي بأنه لا يصدر عنا تقرير إلا ونجري ما لا يقل عن 20 ورشة عمل في جميع المحافظات ندعو بها. هل أنتم مستمرين بهذه الورش؟ نعم، كل ما يصدر. وحتى يعني احنا عندنا خلال السنة عشرات ورشات العمل في بغداد وفي من يدعم هذه المنظمات وفي الإقليم. من يدعم بماذا؟ الجانب المادي، يعني هناك ورش عمل، هناك هناك آليات كثيرة. هنالك موازنة بسيطة للمبادرة، يدفع نصفها البنك الدولي، منحة من البنك الدولي، نعم. والنصف الآخر من وزارة النفط. ومن هالناحية ما عندنا أي مشكلة. الأمور يعني آلية البنك الدولي أنه هي دائما أنه تدعم المنظمات الشفافية في الدول. نعم، هي جزء من آلية وضعت أنه نعم. أكو هنالك دول مانحة تساعد على تطبيق مبادرة الشفافية بالعالم. وضع الصندوق وأشرف على الصندوق مجلس البنك الدولي، والبنك الدولي وضع آليات معينة لمنح الدول المشاركة، لمنح المبادرات في الدول المشاركة، حتى تحافظ على نوع من الاستقلالية عن بقية مؤسسات الدولة. ربما البنك الدولي راح تكون أنت تحت رعاية، لا البنك الدولي فقط مسؤول عن إعطائك مبلغ معين ضمن آلية معتمدة لدى المبادرة الدولية. نعم. ولا يتدخل بشؤون أخرى. نعم. ويطالب الدولة بأنه على الحكومة أن تعطي ما لا يقل عن نصف ما يساوي المبلغ الذي يدفعه البنك الدولي. نعم. وهذه متوفرة، يعني هذه ما عندنا معاناة من هالناحية. الحمد لله الأمور ماشية ومتطلباتنا بسيطة، يعني لأن عادة لا تكلف شيئا الورشات، تكلف أمور بسيطة، وهذه مغطاة من قبل البنك الدولي ومن قبل فقصدي نشر التقرير. نعم. احنا ننشره بالموقع الكترونيا، نطبعه على فلاشات، نوزعها بالمؤتمرات وفي ورشات العمل، ومطبوعا نوزع على كل دوائر الدولة، كل الجامعات، كل المحافظات، كل أعضاء مجلس النواب، كل أعضاء مجالس المحافظات نوزعها. فبدنا نوصل الكلمة بما نستطيع، والإعلام أيضا نزوده، منظمات المجتمع المدني. فما عندنا من ناحية الديسيمينيشن وتوزيع التقرير لا يوجد عقبة عندنا أمام من هالناحية، لكنه لا زال المواطن لا يستفيد بالمعنى الحقيقي لهذه. يعني أنا أطالب المجتمع المدني أن يعرف المواطن، لأنه من مسؤولية المواطن، من واجب المواطن أن يسائل الحكومة. وبعد كيف المواطن يسائل الحكومة إذا لم تكن هناك إفصاح من قبل قد تكون هناك من لجنة الطاقة، قد تكون هناك أيضا من قبلكم. نعم. منظمة الشفافية، نحن نجهز
ليعرف المواطن. نعم، يعرف. احنا نجهز المواطن تقرير دقيق بتفاصيل دقيقة عن كل ما يجري في قطاع الاستخراج. وقطاع الاستخراج يمثل ربما 95% من موازنة الدولة. ننطي المعلومة الدقيقة. مطالب من مجلس النواب، ممثلي الشعب في مجلس النواب وفي مجالس المحافظات، ومطالب من الأجهزة الإعلامية ومن المجتمع المدني أن يحفز المواطن على أنه أن يستفيد من هذه المعلومات. احنا الخطوة الأولى الشفافية، الخطوة الثانية على المواطن أن يسائل، وبعد المساءلة تبدأ المحاسبة من الجهات المعنية. فهذه لا يمكن للمواطن أن يسائل عن أي موضوع يخص العائدات إذا ما كان عندك شفافية وإفصاح بطريقة معينة معتمدة عالميا. فاحنا نجهز لهذه، فتبدأ المساءلة وبعدها تبدأ المحاسبة. فهذه المعلومات احنا نوفرها للمواطن. أرجع إلى الإشكال اللي أثار السيد النائب وحضرتك فيما يخص كتابة القانون. بالحقيقة المعايير تغيرت عدة مرات. يعني هي المبادرة الشفافية مبادرة فتية بدأت 2002. في عام 2002 بدأت بمجموعة معايير بسيطة جدا، ثم تطورت في عام 2011 وبعدين عام 2013. يعني منتظرين المعايير انه تستقر يلا تقدر؟ لا مو هذا قصدي. ممكن انا اسن القانون وخلي تكون هناك تعديلات عليه. ما كان هنالك ضرورة ولا متطلب أن تسن قانون. هذه ظهرت مؤخرا. فما كان سابقا الدولة مطالبة بالبحث عن القوانين التي ربما تتعارض مع معايير المبادرة. فاحنا بحثنا وكلفنا لجنة قانونية من مجموعة من القانونيين اللي موجودين بالجهات المعنية بالدولة، وأصدروا تقرير والتقرير أرسلناه إلى المبادرة. وجدوا بأنه لا يوجد في المحفظة القانونية للدولة العراقية ما يتعارض مع مبادئ الشفافية. لا يتعارض مع الدستور ومع القوانين الأخرى. الدستور والقوانين العراقية لا تتعارض مع مبادئ الشفافية. خلص، إذا هنا انتهى الموضوع. أحسنتم. لكن جاء معايير جديدة. بالمعايير الجديدة يستوجب أن يكون عندك قانون. فبدأنا بكتابة القانون وعرض القانون على لجنة النزاهة. ولجنة النزاهة شكلت لجنة مشتركة مع لجنة الطاقة، لكن مع الأسف تأخر الموضوع في لدى لجنة الطاقة ونحن مستعجلين. فذهبنا إلى الأمانة العامة لمجلس الوزراء، وأمانة العامة لمجلس الوزراء عرضتها على مجلس الدولة. فمشت الأمور بطريقة أخرى غير الطريقة اللي مفترض أن تمشي بها. أستاذ محمد، يعني بصفتك أنت مستشار قانوني للمبادرة الشفافية، كيف يتم إدارة أو ما هو المقصود بالشفافية، ومن هم أصحاب المصلحة في مبادرة الشفافية؟ نعم. حقيقة مجلس أصحاب المصلحة اللي حاليا احنا بموجب القانون سميناه مجلس الأمناء، يضم منظمات مجتمع مدني، إضافة إلى الأمانة العامة، إضافة إلى الشركات الأجنبية والشركات الحكومية. اجتماعهم دوري، خلال الشهر يجتمعون مرة إلى مرتين أو حسب يعني اجتماعات استثنائية طارئة إذا يعني قرر المجلس ذلك. يتشكل من خلاله لجان. هذه اللجان مسؤولة على متابعة جميع القرارات الصادرة من أعضاء المجلس. هذا المجلس حقيقة يعني أناس مختصين بهذا الجانب، بجانب الاستخراجي للصناعات الاستخراجية، ومؤهلين لجمع المعلومات. واحنا عملنا على مسح كل القوانين اللي حثت يعني او التشريعات اللي سوينا عليها مسح، انه ما تتعارض مع المعايير الجديدة اللي هي بين فترة وفترة طبعا تتحدث معايير جديدة للمبادرة الدولية. طيب أستاذ محمد، فلذلك احنا ساعين الى عمل مسح كامل لهذه القوانين، وشفناها ما تتعارض لا دستوريا ولا قانونيا ولا من ناحية التعليمات اللي صادرة لأي جهة حكومية. طيب أستاذ محمد، يعني هو هناك عندما يسن قانون، يعني القانون لأي منظمة أو دائرة أو هيئة، هذا القانون يعمل على أساسه إذا كان يتعارض مع القوانين النافذة أو مع الدستور وهو الأسمى والأعلى في الدولة، هناك ممكن يكون تعديلات عليها. يعني من 2012 ولربما هذه أيضا من الحجج قد تلزم عليكم من قبل البنك الدولي، يقول لك أنت انضميت إلى هذه المنظمة
الكبيرة منذ عام 2012 ولم تسن قانون ولم يوجد هناك نظام داخلي. يعني هذا بالنتيجة يعني هناك قد تكون هذه عرقلات. طيب يعني هذه العرقلات ليش انه انطيها في اعذار واهية؟ ليش انا اريد اقدمها لهذا ليش ما نكون انا اعمل بدقة؟ العفو. نعم. اولا اكو نظام داخلي لعمل المبادرة. نعم. ثانيا يعني موجود حاليا احنا نعمل به، لكن احنا يعني لازلتوا تعملون تشريع قانون. نعم. تشريع القانون بالمناسبة هاي المسودة الثانية سبق واستاذ علاء حاضر بهذا الموضوع، سبق وان اصدرت مبادرة الشفافية مسودة سابقة تضمنت يعني تشريع كامل، لكن هذا التشريع نعم. لأن يصير تجديد مستمر للمعايير وإضافة معايير جديدة، ما يكون موائمة حقيقية بينه وبين التشريع الحديث. نعم. صار حاليا انه كتبنا المسودة بعد ان استقر يعني المبادرة الدولية استقرت على معاييرها اللي طلبتها من عندنا. حاليا احنا كتبنا المسودة وحاليا هي مجلس الدولة وإن شاء الله تشريعها قريب. ذكر الدكتور محمد بحر العلوم أنه هذا الموضوع العائق اللي كان موجود هو يعني الحكومة بالاشتراك مع مجلس النواب قصروا من ناحية الدعم الحقيقي للمبادرة الشفافية. نعم. مبادرة الشفافية هي بالحقيقة هي إنجاز مجلس النواب وانجاز للحكومه بنفس الوقت. طيب استاذ محمد، يعني لو سمحت لي، يعني احنا نتكلم عن الانجازات ولا نتكلم على انه هذا الانضمام يعني طيب هذا الانجاز عندما نتكلم عن يجب ان يكون هناك خطوات حقيقيه واضحه حتى نتمكن من الوصول الى مبتغانا، مبتغى هذه الشفافيه، مبتغى العراق بشكل عام. دعني انتقل الى الدكتور يعني ابراهيم. دكتور، يعني حديث كثير عن عملية استخراج النفط. هذه العملية يعني نعرف انه الشفافية هي تكون لها رقابة بالأصل، لكن هذه العملية الاستخراجية هل رافقت استخراج النفط، هل رافقت هناك عمليات فساد كثيرة؟ وهذا طبعا راح يكون مؤشر أيضا، يعني مؤشر سلبي على المنظمة. لا شك المحاولة للانضمام إلى هذه المنظمة هو في الأساس الكشف والإفصاح عن المعلومات وبالتالي تحجيم عمليات الفساد. نعم. باعتبار العراق اليوم من بين الدول النفطية الوحيدة في المنطقة الذي أصبح عضوا في هذه المنظمة، أي أعلن برغبته في الانضمام للموضوع الإفصاح عن المعلومات. أقول اليوم بعد هذه الانتكاسة، أكرر الانتكاسة التي حدثت في نوفمبر 2017 بتعليق عضوية العراق لمدة 18 شهر، الحمد لله هناك خارطة طريق للتطبيق الأمثل أفرزتها الأمانة العامة أو مجلس مصلحة بالتعاون مع السيد أمين عام. شو نسميك دكتور علاء؟ امين عام ممكن، الامين عام مدير الهيئه او مدير هيئه المنظمه الشفافيه، المدير التنفيذي. نعم. لهيئه الشفافيه. دوركم هذا الطريق، هاي خارطه الطريق لو تقراها المساله مو فقط معلومات، ان يجي الطرف الحكومي يقدم معلومات في الاجتماع وينسحب، لا، ممارسه والتزام. نعم. يعني تصور في هذا التقرير، انا استانست بالتقرير، والله العظيم استانست بهذا التقرير، اختصاصك بالتاكيد، لانه اول مره اشوف يقول له يا اخي هالعقود اللي وقعتها انت شو ما حكيت لي عنها بالتفاصيل، تعديلات لها ما حكيت لي عنها، مجرد عقود وتم تعاقد من خلال توزيع العائدات. شو مره تقول لي محافظتين استلمت، مره تقول لي ما اعرف ايش استلمت، وينها هاي النفقات الاجتماعيه؟ النفقات الاجتماعيه كيف صرفتها؟ انت تقول لي مليون دولار للنفقات الاجتماعيه، كيف صرفت هذا؟ هل ذهبت لناسا او لا؟ اقول اسئله نحن بحاجه الها، وبالتالي الالتزام بهذه المعايير يكلفنا صعوبه ويكلفنا جهد، ولكن كن على ثقه هذه المحاوله سوف لن ترى النور بنجاح، وسوف لن يتمكن العراق من الخروج من عنق الزجاجة في نهاية 2018 ما لم يكون هناك تضامن حقيقي في الدولة العراقية
من الجهات المعنية تحديدا، وأقول وزارة النفط، وزارة الصناعة، وزارة المالية، وديوان الرقابة والشركات، إضافة إلى مجلس الوزراء. هذا مشروعهم المستقبلي إذا أراد السيد رئيس الوزراء يستمر في مكافحته للفساد. طيب، هناك عملية لمكافحة الفساد، ومثل ما تفضلت يجب أن تكون هناك تشارك فيها كل الوزارات المعنية، ابتداء من وزارة النفط، المالية، وزارة الخارجية، وزارة التجارة إلى آخره، وحتى وزارة الصناعة. يعني أستاذ علاء، يعني دائما أنه يكرر المفردة الانتكاسة. برأيك ما يقبل يعني بها. أنا محايد هنا، أنا هنا محايد، لكن أنا برأيي يعني جناب النائب يحكي من موقع كسياسي. أنا هذه انتكاسة ربما سياسية، لكن أنا من الموقع المهني أعتبر المقاييس أخرى يعني أتعامل مع المفردات. برأيك يعني الشفافية، هذه الشفافية هل ستعجل من القضاء على الفقر، على البطالة إلى آخره؟ لا، هي واحدة من الخطوات. نعم، يعني الإفصاح ربما هي الخطوة الأولى. نعم. أن تمارس الشفافية في موضوع ما راح تخلي الفاسد يفكر مرتين قبل من يقدم على الفساد. نعم. وأيضا لو أقدم على الفساد راح تسهل للجهات الرقابية والجهات المحاسبة والمساءلة أن تبدي بإجراءاتها القانونية بناء على المعلومة الدقيقة اللي احنا نقدم لها. نعم. فهذه خطوة أولى نحو محاربة الفساد، لكنه مبادرة الشفافية لا تدعي بأنها جهة لمحاربة الفساد، هي جهة إفصاح، جهة كشف لا غير. هنالك وهذه الجهة التي تفصح أو تكشف عن العقود وعن الاستخراجات لربما ستحجم من عملية الفساد. بالنتيجة هذا سوف يكون العائد إلى يعني حوكمة القطاع الاستخراجي. الحكومة. يعني إذا تنطيني مجال شوي نحكي عن ما جرى لحد الآن. نعم. يعني مثل ما تفضل جناب النائب، الخير فيما وقع. شنو اللي سوته الحكومة، شنو اللي سوى الشركات الاستخراجية، ما هي خطوات مجلس النواب، وما هي الخطوات التي احنا استفادنا منها كمبادرة ووضعنا خارطة الطريق في سبيل الخروج من المبادرة. أول شيء أنا أطمئن السيد النائب وأطمئن المواطنين المشاهدين بأنه المبادرة نعم. في العراق، سامحني، نعم. يعني المبادرة، يعني يبدو أنه هذه المبادرة قد ألقت بظلالها. نعم. نعم. احنا خارجين من هذا عنق الزجاجة حسب وصف السيد النائب، احنا خارجين قطعا، وانا مسؤول عن كل كلمة وكل حرف اقول. احنا إن شاء الله. وضعنا الخطوات يعني فعلا احنا خاطبنا الجهات المعنية بالدولة. إذا كان لوزارة النفط رغبة في الاستمرار في المبادرة فما عليكم سوى أن تطبقوا المعايير التالية: فقرة 1 2 3 4، وهي معايير سهلة التطبيق لكن تحتاج اهتمام. فالسيد وزير النفط اهتمام وآلية حتى تطبق بشكل صحيح. الآلية موجودة، كل شيء موجود، لكن اهتمام وتزويد المعلومة بالوقت المناسب، وأن يطلع بيان من وزير النفط إلى الشركات الاستخراجية، وهذا خرج فعلا، أصدر بيان إلى الشركات الاستخراجية طالبها بمجموعة التزامات، وخاطب دوائر وزارة النفط وطالب بمجموعة من الالتزامات، وهذا أيضا طبقها السيد الوزير. نعم. مشكورا. وكلف السيد وكيل الوزير لشؤون الاستخراج الأستاذ كريم حطاب بمتابعة شؤون خروج العراق، متابعة شؤون خارطة الطريق، وفعلا الرجل يعني على تواصل يومي معه في سبيل أي شيء تريد المبادرة وده يطبقه حاليا. طيب، سؤالي، المبادرة أو هذه المنظمة يعني مكانها وين؟ هاي الإشكالية هنا. نعم. هو أنا أريد أسأل، لأن أنا أوصل إلى نقطة حقيقة. وزارة النفط منذ اليوم الأول مشكورة جهزتنا بمجموعة من الموظفين ومجموعة من الدعم اللوجستي ومجموعة مكاتب، ولا زلنا نتمتع بهذه الامتيازات وده نشتغل بها. طيب، أنت كيف راح تراقب وزارة النفط وأنت عندك مكان في وزارة النفط؟ يعني بالعكس هذه مفيدة، هذه كيف مفيدة؟ يعني لصالحنا، لأنه يعني تشوف مكتب المفتش العام موجود دائما في مركز الوزارة. نعم. لأنه موجود في مركز الوزارة ويمطلع على كل التفاصيل، وهذه ما عندنا أي إشكال من الناحية يعني. هذه أبدا يعني. هل هناك تعاون مع المقارنة؟ ما أردت تقولها. المبادرة على كثير، هي رؤية لكل الدولة على كل حال. يعني وجودنا بالوزارة يعتبر إضافة لنا. احنا كان بإمكاننا أن نطلع في مكان معين، ولربما ساعدنا الوزارة أن تعطينا مكان نأجره. إذا تسمح لي خلي أكمل قضية باختصار حتى ننتقل الخطوات القادمة. أنا أبشر أيضا السيد النائب. احنا بدأنا نتجه إلى الإفصاح المباشر.
يعني سوينا آلية لأن هي موجودة معايير، بدأنا نطبقها بالعراق. نعم. وطلبنا معونة السيد وزير النفط، والسيد وزير النفط خاطب الشركات الاستخراجية بتزويدنا بما نحتاج من المعلومات، والمعلومات أصبح عندنا كم هائل من المعلومات، وسوف نقوم بالإفصاح عن هذه المعلومات شهريا كما تفعل شركة سوما بطلب من عندنا قبل كم سنة. طيب. والسيد النائب، فالإفصاح المباشر بدأنا به، فهذا مشروع كامل وراح يغنينا عن أن يكون التقرير بدل ما يكون 100 صفحة ربما راح يكون 10 صفحات، لأن هي المعلومات اوريدي موجودة شهريا. طيب. والمواطن مطلع عليها شهريا، فما علينا سوى أن نحللها في نهاية السنة. طيب أستاذ محمد، يعني قبل أن نختم، يعني هناك أنتم يعني يكون موقعكم في وزارة النفط، هل هناك تعاون بين منظمتكم ومكتب المفتش العام أو حتى النزاهة باختصار؟ نعم، طبعا وجودنا مقر وزارة النفط فشيء جدا مفيد، خصوصا مع تعاون كبير من معالي وزير النفط إضافة إلى بقية المدراء العامين والأجهزة بوزارة النفط، ويكون الكشف عن والإفصاح من قبلهم للمبادرة. نعم. بشكل شفاف وسريع. هنا أنا أكو موضوع ثاني يجوز أستاذ علاء ما تطرق له. نعم. نعم. ألا وهو الأثر. حقيقة أنه مبادرة الشفافية يعني حققت إنجاز كبير وقطعة شوط كبير وواسع بمجال عملها، لكن نعم. الأثر اللي متحقق لدى الجهات الراعية لهذا الموضوع هو اللي سبب أنه فراغ، بحيث أنه دعا مبادرة الشفافية الدولية إلى تعليق هذه. نعم. شكرا لك أستاذ محمد مجيد الساعدي، مستشار منظمة الشفافية من بغداد، شكرا لك. أيضا نشكر ضيفي في الاستوديو الدكتور إبراهيم بحر العلوم، عضو في البرلمان وأيضا عضو في اللجنة الطاقة النيابية، شكرا لك لحضورك اليوم معنا. شكرا. وايضا الشكر موصول للاستاذ علاء، عضو مدير الهيئه لمنظمه الشفافيه، شكرا لك. شكرا لك. وايضا مشاهدينا الكرام، قد وصلنا وياكم الى ختام حلقتنا لهذا اليوم، تقبلوا تحياتي، دمتم في امان الله، الى اللقاء.